السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم اليوم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم أنا بدي أعمل وصفة سريعة، والحقيقة أنا كنت عم قلب بالفريزر لقيت عندي كيس فيه فول مفرز. حبيت أعمل وصفة وهي وصفتنا بالفول بالرز. أخذت هون قدر كوب كبير، يعني تقريبا معق من الفول. صلوا على النبي، خلينا نشوف شو هي مكونات الوصفة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصفتنا بتحتاج لحمة مفرومة، وعندي أنا رز، وعندي رز حطيت حبة طويلة كوب ونص كوب من الرز المصري، يعني عملت ميكس بيعطي هيك تفرفض مع بعضه وبيعطي طعم. الرز الأصيل بيعطي طعم كتير طيب. عندي هون أنا وقية لحمة مفرومة، وقلنا هون الفول وحبة بصل. بعتذر على صوتي، لا بشرب مي باردة. وعندي هون فلفل أسود وكاري وملح، وهون حطيت ملعقة زبدة وملعقة زيت زيتون، يعني بدي اقلب فيهم البصلة واللحمة. وحطيت مي تسلق الفول. هلا شو بدي اعمل؟ بدي اسلق الفول وقلي البصلة، افرمها فرم ناعم صغير وقليها هي واللحمات. تابعوني. وهون يا حبايبي انا عم بسلق الفول مثل ما شايفين، وبدلت اللحمة والبصل، حطيت فلفل اسود، حطيت كاري. فينا نحط قرفة بس انا الحقيقة بحب الكاري، طعمة الكاري اكتر. ملح وفلفل وكاري، هودي اللي حطيتهم مع البصل واللحمة. هلا بنطر الفول لحديت ما شوي هيك يستوي. بدي اقشر انا الحبات، بدي اقشرهم، ما بحب القشرة فيهم، هيك بنزعج منها، ما بحبها. هلا شوفوا لي انا الفول كيف قشرته. شلت القشرة، هيدي القشرة انا ما بحبها، بحسها بتزعج بالاكل، وهيدا ذوق شخصي يعني. هلا الفولات انا هون صاروا مقشورين، واللحمة تقلت. بدي شيل قسم من اللحمة احطه على جنب زين فيه الطبق. خليني دوب السمنة عنه. هذا القشر بتخلص منه، ما بقى له. وهون غسلت الرز. لأنه بردت اللحمة السمنة بتجمد عليها، أنا ما بدي خليها فيها هيك سمنة تتفرفد على الوجه. شيل السمنة منها، بس غفلت عنها. هلا بدي اقلي الفول انا جنب اللحمة. بسم الله. كمية الفول يلي انتو بتحبوا تحطوه حطوه، فينا نكتر فينا نقلل. بس ياخد تشويحة بالسمنة بيعطي طعم طيب. يعني بدي شيل منه شوي للزينة.
شايفين. وما طول عليكم، شوحهم وبرجع لكم. مثل ما شايفين تقلت اللحمة مع الفول واخذ لون كمان الفول، حب الفول. شوفوا بالصوت، انا شلت الحبات اللي فيهم لون يعني بحطهم على الوجه. هلا بنزل الرز. بسم الله. وقلبهم. وصفة سهلة كتير. هلا اضيف المي. كل كوب حبة طويلة بياخد كوبين مي. الرز المصري بياخد كوب الرز بياخد كوب ونص، هذا إذا منه منقوع. أنا حطيت نص كوب، بحط له 3/4 عدد. هيدي كمية المي اللي لازم تجيب. هلا بخليهم يغلوا غلوتين 3 وبخفف النار، يعني بدها شي ربع ساعة 3 ساعة وبيخلصوا مثل الرز المفلفل. هون هذا من البصلة، هذا الأسود. هلا بشيله. هلا بغطيهم بس بدي خفف النار تحتهم. وهيدي وصفتنا بيتقدم مع الخيار بلبن، بس أنا بحب اللبن المدون. بعمل لبن بتوم ونعناع وبحط له ملعقة صغيرة من الطحينة، بيطلع كتير طيب. وصحة وهنا على قلبكم إذا بتجربوها. وبعد في عنا مرحلة السكبي بالطبق. هيدي وصفتنا. هلا يا حبايبي طبقنا صار جاهز. حطيت أنا اللحمة والحبات الفول يلي شلتهم حطيتهم على الوجه، وكان عندي مكسرات اليتا حطيت كمان شوي. هون عندي اللبن مع النعناع مع ملعقة طحينة ورشة حامض صغيرة وملح وتوم. هيدي وصفتنا لليوم، ان شاء الله بتجربوها وبتعجبكم. وصحة وهنا على قلبكم سلفا.